وداعا لاستلام ارباح اليوتيوب من جوجل ادسنس بهذه الطريقه. يعني ايه يا عم هشام الكلام اللي انت جاي تقوله لنا النهارده ده؟ خليني اقول لك على حاجه، ان الفيديو اللي هنتكلم عنه النهارده ده، الفيديو ده يمكن ما فيش منشئين محتوى كتير انتبهوا للموضوع ده، او ما فيش منشئين محتوى كتير اتكلموا اصلا عن الموضوع ده، ولكن انا من واجبي كمنشئ محتوى تعليمي زي ما تابعت معاك تحديثات ادسنس خلال الفتره الاخيره، لازم كمان ان انا انبه عليك في الحاجه الصغيره اللي انا جاي اقول لك عليها النهارده. جوجل ادسنس قبل كده لما كنا احنا بنيجي بنستلم منه الارباح، كان في طريقتين تقدر انك تستلم بيهم ارباح اليوتيوب. ايه الطريقتين دول يا عم هشام؟ الطريقه الاولى وهي استلام الارباح عن طريق اضافه التحويل الالكتروني، التحويل الالكتروني اللي هو الحساب البنكي، والطريقه الثانيه وهي استلام الارباح عن طريق الشيكات. بمعنى اصح ان احنا دلوقتي على حساب الدفعات بتاع يوتيوب اللي هو بتاع الدولار الامريكي، لو جينا رجعنا له بالمنظر ده كده اللي هو اصلا الحساب اللي اتلغى، حساب الدفعات اللي ادسنس لغاه خالص. لو جينا هنا كده بصينا على اداره طرق الدفع بالمنظر ده، وجينا عملنا اداره طرق الدفع، وبعد كده جينا عملنا اضافه طريقه دفع جديده، كان هيطلع لنا هنا اضافه طرق الدفع. وعندك هنا اختيارين، الاختيار الاولاني اضافه تفاصيل جديده للتحويل الالكتروني، وده اللي انا كلمتك عنه اللي هو الحساب البنكي. ولكن في فئه تانية من الناس كانت بتستلم الارباح عن طريق الشيكات. يعني ايه عن طريق الشيكات؟ شيك بيستلموه من جوجل ادسنس، بس بيجي لهم حسب البريد التابع للمنطقه بتاعتهم، يعني بيجي لهم بمعنى اصح على البريد المصري. فهنا كان متاح لك طريقتين، الطريقه الاولى وهي اضافه الحساب البنكي، والطريقه الثانيه اللي هي اضافه الشيكات. في ناس كانت بتستلم بكده وناس كانت بتستلم بكده. طيب حلو الكلام لغايه كده، تعالى كده نحول على حساب الدفعات اللي ادسنس فتحه جديد، اللي هو الحساب الدفعات اللي هو بالجنيه المصري، حساب دفعات يوتيوب اللي هو بالجنيه المصري. تعالى كده نختاره. بعد ما بنختار الحساب ده، لو جينا هنا كده عملنا اداره طرق الدفع، وبعد ما عملنا اداره طرق الدفع لو جينا هنا عملنا اضافه طريقه دفع، تعالى كده ادخل عليها بالمنظر ده، هتلاقيه ان هو بيحولك بشكل تلقائي لاضافه حساب مصرفي. يعني كده اصبح ان الحساب المصري او الحساب اللي بالجنيه المصري اللي ادسنس فتحه خلال الفتره الاخيره، انت مش مسموح لك تماما ان انت تستلم ارباح اليوتيوب من جوجل ادسنس عن طريق الشيكات. والفيديو ده انا بعمله لفئه معينه من الجمهور اللي هي كانت بتستلم ارباح اليوتيوب من جوجل ادسنس عن طريق الشيكات. كده بمعنى اصح المختصر المفيد ان ادسنس كده حجم الناس او خلى جميع منشئين المحتوى اللي بيقبضوا من اليوتيوب ان هم اجباري عليهم يفتحوا حساب بنكي. لازم يكون عندك حساب بنكي بيتكون من الاسم على الحساب المصرفي، رقم الحساب بصيغه الايبان، والسويفت كود عشان تقدر انك تستلم الارباح بتاعتك من جوجل ادسنس. وكده نقدر ان احنا نقول وداعا لاستلام ارباح جوجل ادسنس عن طريق الشيكات. يعني انا كده عم هشام، انا لو كنت بستلم ارباحي بالشيكات كده انا مطالب مني ان انا افتح حساب بنكي؟ ايوه مطالب منك ان انت لازم واجباري عليك ان انت تفتح حساب بنكي. شرط طبعا ان انت لازم تكون عمرك اكتر من ال 18 سنه او 18 سنه فما فوق. لو انت مش عايز انك تفتح حساب بنكي تقدر انك تستخدم بيانات احد الوالدين، سواء والدك او والدتك او ممكن اخوك او اختك. في حاله اخوك او اختك لازم هم برضو يكونوا معديين ال 18 سنه، تقدر ان انت تضيف الحساب بشكل طبيعي خالص بدون اي مشاكل. وانا بصراحه انا مبسوط جدا من التحديث ده، يعني انا مبسوط ان هو لغى موضوع الشيكات ده، لان انا من زمان اصلا انا ما كنتش بحبذ او ما كنتش بحب موضوع الشيكات ده، وما كنتش بقترح على اي واحد منشئ محتوى من اللي بيجوا لي عشان انشئ لهم حساب ادسنس ان هو يعمل طريقه الدفع بتاعته عن طريق الشيكات. طيب ليه يا عم هشام بتقول كده؟ لان الشيكات كان بيوصل اولا في مده كبيره جدا، يعني هو عشان يوصل لك على البريد المصري كان بيقعد اولا مده طويله، وساعات اصلا ما كانش بيوصل. فكان موضوع التحويل عن طريق الشيكات ده كان بيسبب لمنشئين المحتوى مشاكل كتيره جدا وتاخير في الدفعات بشكل كبير جدا، غير البنك خالص. يعني هو دلوقتي ادسنس بيبعت الحواله او بيبعت لك المبلغ بتاع الحواله بتاعتك في حاله ان انت لو تميت ال 100 دولار او ال 5000 جنيه بمعنى اصح، دلوقتي بيبعته لك عن طريق البنك من يوم 21 لغايه يوم 26 باستثناء الاجازات الرسميه. انما موضوع الشيكات لا، كان بيطول وكان بيطول بشكل متخلف جدا. فانا من وجهه نظري ان ادسنس بعد ما لغى حساب الدفعات القديم وفتح الحساب بتاع الدفعات الجديد اللي هو بالجنيه المصري، ان هو لغى موضوع الشيكات. دي من وجهه نظري انا الشخصيه، انت تتفق معايا او تختلف معايا مفيش اي مشكله اطلاقا، ولكن من وجهه نظري انا ان ده من الايجابيات اللي عملها ادسنس في التحديث الاخير. يمكن الفيديو بتاع النهارده ده فيديو صغير ونقطه صغيره، ولكن حبيت ان انا انبه عليها عشان برضو الناس ما يحصلهاش خلل. وانا عارف ان فيما بعد بعض منشئين المحتوى اللي كانوا بيقبضوا من ادسنس عن طريق الشيكات هيبدا ان هو يسال انا دلوقتي مش مسموح لي ان انا اضيف شيك؟ لا، في الحساب اللي هو المصري، الحساب الدفعات بتاع الجنيه المصري، مش مسموح لك ان انت تضيف شيكات اطلاقا. هي الحاجه الوحيده اللي تقدر دلوقتي انك تستلم بيها هي الحساب البنكي. وده كان تحديث صغير
وحاجه صغيره انا بستهدف بيها شريحه بس معينه من الجمهور، ولكن برضه كنت لازم ان انا اتابعها مع حضراتكم زي ما تابعنا تحديثات ادسنس خلال الفتره الاخيره. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايكك شيرك سبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.